نزور اليوم قرية من قرى الشمال المغربي المذهل. هي قرية ورد اسمها في الكتابات البرتغالية قبل أزيد من 5 قرون. اجتمعت فيها خضرة الطبيعة ووفرة المياه واعتدال المناخ. إنها قرية الكوف. شمال مدينة تطوان ب25 كيلومتر، وشرق حضارية مضيق بحوالي 7 كيلومترات توجد قرية الكوف، وهي التي تنتمي إداريا للجماعة الترابية العليين، ولا يفصلها عن ساحل البحر الأبيض المتوسط سوى 9 كيلومترات. ورد اسم قرية الكوف في الكتابات البرتغالية تحت مسمى بني كوف. وكلمة الكوف هذه معناها في لسان العرب كثيب رملي، أو تجمع للرمال الحمراء. ولا أظن هذا الوصف يطابق ليتولوجيا القرية. لعل الأصح في معنى عبارة الكوف هي اللفظة الدارجة الكهوف، وهذا الوصف أقرب للطبيعة الصخرية بالقرية، خصوصا أنها توجد على سفح الجبال الكيسية. وقرية الكوف هذه تنقسم إلى متشرين أو قسمين كبيرين، وهما متشر الكوف الفوقي ومتشر الكوف السفلي. الطبيعة هنا بقرية الكوف خضراء على طول العام. مساحة الغابات بمحيط القرية كبيرة جدا، وهي كثيفة ومتشعبة، مشكلة من غابات متوسطية تنتمي لنطاق البيومناخي الرطب والشبه رطب، مثل أشجار البلوط الفليني والقرمزي والعرعار والقطلب، وأيضا كثير من الصفصف على ضفاف الأودية. وعلى ذكر الأودية، فبالقرية تجري العديد من الوديان، أهمها خندق العليق الدائم الجريان، والذي بنيت عليه رحى مائية لطحن الحبوب تعمل بواسطة قوة جريان المياه. والمياه هنا وافرة، فعلى طول مسارنا نصادف عينا أو سبيل تربط بينهما سواقي تقليدية تسقي في طريقها بساتين وغرسات. ولعل أشهر هذه العيون هي هذه التي تنبع من حافة صخرية تعرف باسم عين شكشمة، وهي عين توجد أعلى متشر الكوف الفوقي في منطقة منبسطة خضراء تعرف استقبال زوار يقصدونها للتنزه كل نهاية أسبوع. وغير بعيد عن هذا المكان تجري عين ماء تحمل اسم الصخرة بين منازل الكوف الفوقي، لتنحدر من أعلى حافة كلسية شاهقة الارتفاع على شكل شلال موسمي جميل يضيف للقرية رونقا وجمالا خاصا. القرية ذكرها موليراس في كتابه المغرب المجهول اكتشاف جبالة، وقد مر منها مراسله ووصف رحلة مروره منها بدقة.
وقد ذكرت هذه القرية أيضا في المصادر البرتغالية، كونها منطقة شهدت مقاومة شديدة للدخول البرتغالي، وكانت حاجزا قويا يصد هجمات العاهل البرتغالي ألفونس الخامس على تطوان عام 1464. قرية الكوف تنتمي لفرقة الحوز البحري من قبيلة حوز تطوان، وهي تشترك مع باقي قرى هذه القبيلة في مسارات طبيعية شهيرة على غرار مسار الجبل الأبيض وفحص المهار وجبل زمزم وسد سمير. لكن المميز هنا بقرية الكوف هي احتواؤها على مسار خاص بها داخل القرية. كنا قد تعرفنا على هذا المسار منذ 10 سنوات خلت، وهو مسار جميل جدا بطول يقارب 5 كيلومترات، انطلاقا من متجر الكوف السفلي نحو شلال الصخرة وكهوفه، مرورا بمتجر الكوف الفوقي في اتجاه منبسط عين شكشمة، ونزولا عبر غابة خندق العليق لزيارة الرحى المائية التقليدية والغابة الرطبة. هذا هو المسار الذي قطعناه اليوم، والذي سنترككم تستمتعون بصور تعكس البعض من جماله وهدوئه. لا تنسوا مشاركة رابط الحلقة مع أصدقائكم، ومشاهدة باقي الحلقات الموجودة على القناة. كما أدعوكم لمشاركتنا آراءكم واقتراحاتكم في التعليقات. تجدون في نهاية هذا الفيديو عناوين المراجع المعتمدة في إعداد هذه الحلقة.